السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة. غرزتنا غرزة عظام السمكة. زي ما احنا شايفين شكل الغرزة بتاعتنا بيشبه كتير فعلا شكل سلسلة العظام الخاصة بالسمك بالشكل ده. ده بيكون وش الغرزة وده بيكون ظهرها. وطبعا غرزتنا ليها وش واحد بس يا بنات، ونقدر نشغل بيها حاجات كتير وسهلة وبسيطة وجميلة في نفس الوقت، واتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. فضل الله ليس امرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشغل ايه من غرزتنا النهارده ونطبق بيها ايه؟ نقدر نعمل منها اشغال كتير جدا. تقدري تعملي منها كوفيه، تقدري تعملي منها شال مستطيل، بطانيه بيبي، وخصوصا ان هي سميكه جدا وبتدي نوع من الدفى كتير جدا زي ما احنا شايفين، وما فيهاش اي فراغات. مفرش للسرير كبير، تقدري تعملي منها بلوزه، طاقيه، شنطه، كارديجان، اي حاجه انت حابه تطبقيها، جوانتي، اي حاجه حابه تطبقيها بغرزتنا النهارده. فهي سهله وبسيطه، وزي ما احنا شايفين قد ايه شكلها جميل. بنستخدم فيها غرزة الحشو، بتكون بتقنية مختلفة شوية عن غرزة الحشو. هستخدم معاكم خيط صوف، هو مائل للسميك شوية، يعني فوق المتوسط السمك. هستخدم معاه إبرة رقم 4 مليمتر، وممكن ساعات بستخدم معاه 3.5 بس لو عايزة الشغل يكون ضيق خالص. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اشغل اي عدد من السلاسل، ما عنديش عدد محدد من السلاسل، يعني ما عندهاش مضاعفات، يعني زي كل الغرز اللي بنبتديها ونقول ليها مضاعفات كذا وكذا وكده. لا، احنا غرزتنا دي بتشتغليها على اي عدد انت حباه. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بسم الله الرحمن الرحيم. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. ابتدي اكون مجموعة سلاسل، وليكن انا هنا اشتغلت على 20 سلسلة. عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. والإضافة لغرزة الارتفاع الخاصة بغرزة الحشو سلسلة واحدة بس. زي ما احنا شايفين السطر الاول كله، انا غرزتي بتبتدي من السطر الاول يا بنات، يعني مش هنقول لا نشتغل السطر الاول بغرزة الحشو العادية وبعد كده نكمل بغرزتنا، لا. الغرزة بتاعتنا بتبتدي من اول سطر. بيكون عندي على الابرة حلقة، بسيب السلسلة الاولى الارتفاع واروح للحلقة التانية، الحلقة الخلفية من السلسلة، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابرة حلقتين. اول غرزة انا اشتغلتها بطريقة غرزة الحشو بشكل طبيعي، اما تاني غرزة هتبتدي بقى شكل غرزتنا الجديد، وعاوزاكم تركزوا معايا. دلوقتي انا عندي على الابرة حلقة، تمام. شايفين بقى الحلقة التانية دي اهي؟ بصوا يا بنات، انا عندي غرزة الحشو مكونة من حرف الفي والحلقة دي. هدخل تحت الحلقة دي اللي هي طبعا هرجع تاني اهو، هفضل ادخل فيها وارجع تاني عشان تشوفوا مكانها. الحلقة اللي بداخل جسم غرزة الحشو نفسها، تمام. بدخل فيها وبدخل في الغرزة اللي بعدها اللي هي سلسلة رقم 3 بالنسبة لي، طبعا في الشغل رقم 2. هسحب بقى المرة دي الخيط وهخرج من تحت الحلقة اللي هي الخلفية دي. أصبح معي الحلقة الأساسية والحلقة اللي دخلت أنا اللي كانت موجودة عندي على الإبرة، والحلقة اللي دخلت وسحبت وخرجت بيه، تمام يا بنات. هلف الخيط وأخرج من التلاتة مرة واحدة، تمام كده. دي تاني غرزة. طيب تالت غرزة بردك برجع أكرر. شايفين الحلقة دي أهي؟ شايفين الخط اللي جاي معايا ده اللي داخل جسم الغرزة؟ هدخل اخر حلقة منهم، هي دي اللي على اليسار، وبكده معايا الحلقة الاساسية والحلقة اللي دخلتها، وادخل الغرزة اللي بعديهم السلسلة اللي بعديهم. اسحب بقى المرة دي الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من التلاتة. 1 2 3. تاني برجع اكرر. انا عندي هنا بقى في جسم الغرزة ايه؟ عندي كده حلقة 2 3. انا بروح لاخر واحدة على اليسار اهي. الخط ده يا بنات هو ده اللي بدخل فيه، بدخل فيها. وبدخل كمان انا هنا لما بدخل في الحلقة دي ما بلفش الخيط، لا، بدخل الحلقة بقى اللي هي في السلسلة اللي بشتغلها الفراغ اللي بعده، ولما بدخل في السلسلة بسحب بقى الخيط واخرج من تحت السلسلة دي لغاية ما بيتبقى عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منه. تاني برجع اكرر. عندنا خط 2 3، فرقم 3 اللي هو الاخير على اليسار بدخل، وادخل في الغرزة اللي بعدها السلسلة اللي بعدها، هسحب الخيط واخرج من تحت السلسلة حرف اللي هي طبعا الحلقة الخلفية من السلسلة. هنا معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. والسطر الاول كله بيكون بنفس الطريقة، اني بدخل في الحلقة الاخيرة من الغرزة اللي اشتغلتها،
وبدخل في السلسلة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، لف الخيط واخرجي منه لغاية ما بوصل. خلاص بقى بتكون سهلة الحكاية، بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض تاني. بكرر قبل ما اسيبكم، معايا حلقة بدخل، انا عندي هنا حلقة 2 3 في الغرزة اللي اشتغلتها، تالت واحدة الاخيرة بدخل فيها، وبدخل في الغرزة اللي بعدها المفروض هشتغل فيها، اسحب الخيط واخرج من تحت الغرزة دي اللي انا بشتغل فيها. معانا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم التلاتة، 1 2 3. زي ما احنا شايفين شغلك بيبقى جاي كده خطوط جهة اليسار. هكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. في نهاية السطر باقي لي اخر غرزة نشتغلها مع بعض. معايا حلقة وبدخل اخر حلقة في جسم الغرزة نفسه، وبدخل في السلسلة الاخيرة اسحب الخيط واخرج من تحتها. معايا كده 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض. السطر اللي جاي برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بلف شغلي الناحية التانية زي ما احنا شايفين يا بنات. عندي حرف الفي اهو، تمام. اول غرزة انا بشتغلها بشكل طبيعي، اني بنزل تحت حرف الفي، لكن طبعا انا لما باجي اشتغل بشتغل من جهة الخلف، تمام يا بنات. بس انا مش عايزة الخبطكم من اول غرزة. ندخل اول غرزة نشتغلها بشكل طبيعي، اسحب الخيط واخرج، واخرج ايه من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. من تاني غرزة بقى يا بنات مفروض ان انا هبتدي اشتغل بالطريقة بتاعتي. الخط دوت مش هو حرف الفي خالص، ناخد بالنا كويس جدا. حرف الفي اهو اللي هو بيكون شكل رقم 7 بالشكل ده. انا عندي هنا على الابرة حلقة، تمام. من الخلف كده بعد ما اشتغلت الغرزة بتاعتي هتلاقوا الحلقة التالتة عندي فين اهي، تمام يا بنات. الحلقة دي بدخل فيها وهدخل في الغرزة اللي بعدها، المفروض الغرزة رقم 2 اللي بشتغل فيها انا، عشان بس ايه لما برفع الخيط مش هتشوفه كويس. الغرزة اهي يا بنات رقم 2، بدخل فيها من الخلف تحت حرف الفي اهو، تمام. الخيط بتاعي بسحبه واخرج بيه بالشكل ده واجيبه الناحية التانية. اصبح معايا كده 3 حلقات على الابرة، تمام. هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. تاني برجع اكرر لما اجيب شغلي بالشكل ده اهو، هتلاقوا الخط اللي انا المفروض بدخل فيه باين عندي اهو. الحلقة اللي هي ايه في جسم الغرزة نفسها اهي، بدخل فيها. وفي الغرزة المفروض دي الغرزة اللي انا هشتغل فيها من الخلف كده، بشتغل بشكل خلفي. هدخل تحت حرف الفي واخرج من جهة الامام، هسحب الخيط واخرج بيه من تحت الغرزة. كده بقى معايا 3 حلقات زي ما احنا بنشتغل، الف الخيط واخرج منه. هميل شغلي بالشكل ده. عندي خط 2 3، بدخل فين ها يا بنات؟ بدخل في الخط الاخير اهو، والغرزة اللي بعد منه الغرزة دي المفروض هشتغل فيها، بدخل فيها اهو. هسحب الخيط من تحت الغرزة للخلف. معايا على الابرة 3 حلقات بتوعي اللي بشتغل بيهم، هلف الخيط واخرج منه وبكرر بعد الشغل كده اهو. الحلقات 1 2 3، اتمنى بس تكون واضحة، انا شايفاها في الكاميرا عندي واضحة. هدخل تحت الحلقة الاخيرة، وانا عندي هنا حرف الفي للغرزة اللي هشتغلها، هدخل من تحت اهو واخرج من الجهة التانية. عندي حرف الفي عندي على الابرة اهو، تمام. هسحب بقى الخيط بالشكل ده واخرج بيه من تحت الغرزة تاني. معاكي ال3 حلقات، لف الخيط واخرجي منه. بكرر لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة، وبعد كده هرجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر فاضل لي اخر غرزة بتكون جاية بكيرف مايل، ما ننساش عددها. بدخل في الحلقة الاخيرة من الغرزة، وبدخل في تحت حرف الفي من الخلف للغرزة الاخيرة اللي هشتغلها. اسحب بقى الخيط واخرج تاني كده لجهة الخلف. معانا 3 حلقات، بلف خيط واخرج منهم. هرتفع سلسلة. هنا هيكون ده ظهر الشغل يا بنات، تمام. بلف شغلي الناحية التانية، هنبص بقى نشوف شكل الغرزة بتاعتنا. احنا رحنا سطر رايح سطر راجع، ادانا شكل ايه زي ما احنا شايفين عظام السمكة بالشكل دوت. لو جبناها كده هتدينا شكل رقم 7، او جبناها كده تدينا شكل رقم 8. طيب برتفع انا كده الحلقة دي بس ايه مخدتهاش معايا كويس. برتفع سلسلة تاني. اول غرزة تحت حرف الفي بشكل طبيعي يا بنات اهو، بدخل واشغل غرزة حشو عادية. بعد كده ابتدي بقى اشتغل بالطريقة بتاعتنا. انا عندي هنا حلقة 2، بدخل في الحلقة الاخيرة من الغرزة
وادخل في الغرزة اللي بعدها من الامام، يعني وش بشتغله على الامام الشغل ووش بيكون خلف الشغل. 3 حلقات على الابرة، الف الخيط واسحب منهم هما ال3. تاني برجع هنا بقى في الغرزة رقم 2 بيبقى معايا حلقة 2 3، بدخل في الحلقة الاخيرة على اليسار وبدخل كمان في الغرزة اللي هشتغلها، اسحب الخيط واخرج. 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم لغاية ما بخلص السطر بتاعي. بتكون خلاص بقى طريقة الشغل كده، بحاول ان اكون اسرع قدامكم لان فعلا بتكون طريقة الشغل سهلة وبسيطة وما فيهاش اي تعب، لغاية ما بخلص السطر بتاعي. والسطر اللي بعده بنشتغله خلف الشغل زي ما احنا شفنا مع بعض، وبفضل اكرر بنفس الطريقة رايح جاي رايح جاي لغاية ما اوصل لنهاية شغلي اللي بشتغله، ايا كان بقى القطعة اللي بتشتغليها عبارة عن ايه. بصوا هتبصوا تلاقوا الشغل جه تاني جهة اليسار، وطبعا الوش اللي جاي بيكون على ظهر الشغل. غرزتنا ليها وش واحد زي ما قلنا من البداية. بدخل تحت حرف الفي كامل، يعني مش باخد حلقة بس من الحلقات. اخر غرزتين هتبصوا تلاقوهم صغيرين جدا ومش واضحين معانا، بس ناخد بالنا منهم ونشتغل العدد بتاعنا كامل. تمام كده وصلنا للنهاية. برتفع سلسلة واشتغل بقى الف شغل الناحية التانية واشتغل بطريقة عكس الشغل زي ما احنا شايفين. دي قطعة انا اشتغلتها من عدة سطور بالشكل دوت. دي كانت فكرة غرزتي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل ليس امر، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وين. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. زي ما احنا شايفين قد ايه هي سميكة، ما بتكونش من الغرز الخفيفة الرفيعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.